Azul fell-awent, azul fell-awen. Akk wid i d-iẓẓaren di lawan-agi di live n wass-a, qui sort un peu de l'habitude, parce que ttmeslay ɣef tsertit, ttmeslay ɣef ayen icudden ar tsertit. Ass-a la situation ɣef iwweḍ lan ur nqebbel ara leɛqel. Ur zmireɣ ara ad qqimeɣ ur ttmeslayeɣ ara ɣef annect-a. Ur zmireɣ ara ad qqimeɣ ur ttmeslayeɣ ara ɣef JSK. Azul fell-awen, azul fell-awent, lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwent. Ça, بعد مسلاي en tant que supporter, مسلاي en tant que militant politique, non, en tant que journaliste. En tant que journaliste, je suis pas journaliste sportif. لكن ملي كنسوا plus d'éléments d'analyse sportive فين يضرون هكا ديال لا جي اس كا ناضي الموند فوتباليستيك يقلان دي ثمورت تسرثيث لا جي اس كا ce n'est pas un parti politique ni un mouvement politique, même si ça a une symbolique politique نزرات كون دي ثمورت القبائل ناضي ثمورت الجزائر زران سي كوا لا بورتي بوليتيك كو بو ابورتي لا جي اس كا. دونك كي هاد مسلايا اون طونك سوبورتير من كينا مياض غير غايني سوهامن ذا العباد يدي تارون يدي سوالن غايدي سكومونتين بارفوا سكومونتير ديال لاباج اوفيسيال جي اس كا تسنقرنك قيم دي سيرتيف تخدك جي اس كا. جو بونس جي اس كا كي تاعنا هنا وك تاعنا كويد سي سوبورتاي دي تموت القبايل برا تموت القبايل برا ميم تموت الجزائر certainement dans des supporters si c'est supporter une GSK. Donc ils auront des GSK يعني هنا وك. On peut pas exclure quelqu'un du débat. On aurait aimé justement qu'il soit un débat, qu'il soit pas autre chose justement. ديك دا شويه يتجرى الهضره دوي كي جوستومون يدي يكتب لنا يدي يساولي يدي يقارن خذوك الهضره في جي اس كا. ساعنا كل درواد هضر في جي اس كا مزيان عباني ساعنا الدرواد هضر في جي اس كا. يا نكوني ماشي دراون جي اس كا نكوني كنت نكير هذا جي اس كا جي اس كا كيتخضرنا نعمك. داير زرا ثروي ويدك هضرنا في جي اس كا خضرنا كل الفوتبول الفوتبول جوما دون الديسكور هضرنا الفوتبول هضرنا النظام يريوني ودنيا الجي اس كا سي او دولا دان كلوب سبورتيف ماشي داين راه امزوري السنمت والكلوب السنمت. راه الا مقارات دو مقارات كل سلو لي سيبورتير دان بورن دان نوتر باسكو راهي الحال لي سيبورتير جي اس كا حملوك جي اس كا بور لا ديريكسيون كونتر لا ديريكسيون كاكتويل بار امور مي اين يضرون وتور او دولا دو لامور دان كلوب ويني ذا بروبليم دويني ذا بروبليم اين منا كاين راه يضرون الساعه غادي يضرون ديبا هادي يضرون ديبا غا نكوني ثمور النظام هادي يضرون ديبا نكوني كي اسيون دو دوني ليكزامبل نقرد لا كابيلي سي البيرسو دي كومبا ديموكراتيك لا كابيلي اللي دار الديبا دو غاد الكرة ديال الكرة مقوى اللي كارنيفور يدورنا في غسان دونك يا ان بروبليم يا ان بروبليم. Mais dans ce genre de situation, ça se demande une position neutre. C'est impossible. C'est impossible de se demander une position neutre. كرا زرا كي الشنين يغويالني نهدف وياض صباح تمديت كتمليش اشارج تاخد دي من وين سي دو بروندر بوزيسيون بارابور تاخد دي من وين سي نونفورماسيون دابا ما تخدم من ديبا سوير ان سوجي ويث الدوات ويث الدوا
وي قلنا كونتر وي قلنا بور هذا مسلاين فيهم غير كاين صباح ثم ديت نسيد الناس ويا صباح وملال ويا نطاح وملال شو ذا رباباكي شو الجورناليزم كيخدم ماك دابور il ليماج ليماج دو جورناليزم الجيريان غادي الشان كي تيليفيزيك ونزرا مال الجوامع ناض لي شان تيليفيزي ونفرق على ساد وسان ما الا ينشان سبورتيف نا ينشان لا شان 6 سنين الجزائر لي شان القران ناض لي شان البوليتيك ناض لي شان لانفورماسيون في مالك ونكون في مالك اللي خدمنا كان لي شان اي كومبري سبورتيف اكيد غاتساواغيث اما الهداف نيونو الوقت نكحضرا ونتاع ضحكوا تاكي حضر سي الايروبور اش كاين الوطن بور اون كوفرتور كوم بارازار شكاني ولا شويه يروحن دي ويكاند اروح على الايروبور بور كوفرير باقي شفيها انا مد الروتور ديال ليكيب ناسيونال هذا شو كني نقول تمسكن زيدين الناس تمكرعن كلاس ندي صح زرا باك لي جورناليست مخدمين تزالن هادي الزل هادي وثوا هادي طبع جورناليست كولاك نسنا كولاك نس اكن هادي الصوت هادي مود الميكروفونيه كان مود الكاميرا ني هادي فيلمي ودفكنا راه لا بارول اوكين بارول از كان يدير الهداف انترفيو اكسكلوزيف اون ما بريزونس زرا بلا جورناليست نوري مسالم ميم با جوارني لين زرا بلي لا بريس كي سبورتيف دوبي لونطون والله هكا ديني نسمس مزيان عبال ممنخدم مازال راه نمنع دابور سي ديو يخدم اليوم البوبوليزم يخدم وفهم لا بريس بيبول لا بريس سبورتيف وفهم غير اي دونك لو زاجيسمون ديال الكونفلي اماكي زران بلي لي سيبورتر لا جي اس كا يلوم كارث وبور وكونتر ويبغى لا ديريكسيون كي ويبغى اون اوتر ديريكسيون ويبغى ان بوليتيك كيما ان بوليتيك ونيت تروم الزيت القبايل تروم الزيت هكا تسكر في مورث القبايل ودو في مالكم كانت تسكرمت ودو في ناركم كانت تسكرن زيرو كابيل سا نا با مارشي كان دي اسلاميست ناراشات سا نا با مارشي او ثلاث فرقا كاع لي زانديبوندونتيست لي ناسيوناليست سا نا با مارشي تقراون دي جياسكا توثم سا نا با مارشي تقراون دي جياسكا يري الحال لي ميديا لو رول ما هضر في لي ميديا قبل تهضر فاين نظن لو رول سي لابيزمون جوستومون باين لك دون مون ميديا زرا بلا داوي غير البعض تسكر الكيره سي با لابين ايوا شو داوي غير البعض باش كتسكر الكيره ايوا شو تسروغ الزيت تيمس ايوا شو نخدم ان طرافاي جورناليستيك افيك اون بارتي بريز واحد راه سكرت قرنك وكارري منك وغاد فهم غدا شويه لا وفي غدا الهداف اللي كونسورا كي الوياض النظام صباح ثم دي ثم قجان قجان فلان ينطحوا من اللال فلان يصبحوا من اللال فلان ما وفي غدا وثازر هذا الواد كي بغا هذا غنجياسكا كيقرا هذا غنجياسكا هاد نوع كي ثوغي جياسكا كي سلي غدي مسيو يا ريشاني والسينارا كل سينارا من اللال والسينارا زريعيون واس مي تفكر من الماتش لا جياسكا اسمي اوكران شامبيونات تيويت اسماء devant moi en train de parler à la presse راسل وسلم مسلا رئيس يدس سلام مسيو ريشنا كيهضر في جياسكا جا دا كباري نيكا داوي غي مليارا نيكي هاد الخدمه شو ضرب به جياسكا توغال دا كباري امك توغال بوذريمن تاكي اون ريدوي الباتريمون ليستوار دو لا جياسكا ليستوار دو مليار دان وكي بوذريمن ديال ساديوي جياسكا اكي توغال إما ذوكا يطفن جياسكا سي با لا بان مالا موقف بالك موقف ضربه لي زيميراتيين موقف ضربه ديال نتيك سالي دري من كثار غداوي نايمار بالك راك ناوي الشامبيون ناوي لا كوب دافريك ناوي لا كاف نتناوي كل يوم وكي كيكسيو نيفو جياسكا لو غانا نسنا كل افير كاز داوينا مليار داوي سين داوي ثلاثه وبعد داك ويكي قرنك l'histoire de la GSK, le patrimoine, le symbole de la Kabylie, le symbole de la Kabylie دي مليار تهضر راسلي غليبات كثن قارنك انا ندير كابيتاليست الزرام دا شو معنى ندير كابيتال اش كاين شغل لا ديريكسيون شغل وي ذاك بغانا داوي لا ديريكسيون ما غانا زكاسي دي لا ديريكسيون لي سيبورتور دون مانيير جينيرال le modèle économique qui je suis contre. Personnellement, je suis contre. Et pour des considérations, y compris politiques. Oui, il y a une capitale.
اسكا وديوس ان اماراتيه ونيا جياس كامل اتيار جياس اماراتي جياس دبي ارتير راس تكسب وسكيس مالا قولوا ديني مضاربه تغاش اون كيسيون دراسيزم باسكو تقبل من الموديل ايكونوميك هكي نقبل نكون ناس كاد يدي الكابيتال ما يدي الكابيتال ديال روميا ديال شينوا ديال سيناث ديال سي واد سوف سي طام راسد سي ورقلا سي وهران سي واكادوغو ديال هذه لي زاكسيون هذه الماجوريتير ديالنا ام كتخمم يقول هذا السمبول يقول هذا لا كابيلي الكومبا مازيغ يقول هذا الوناس هذا هو كان الا كنستخدم شويه طلعنا من قبل نمسلاي نقول نبدا نمسلاي راه ما تبغى ما دير الكابيتال كي لا ديريكسيون كي لا نوفال ديريكسيون نا فوالا دير الكابيتال كتنز جياسكا كني سوزونا كل كلوب يا خزران بلي بي اس جي يدير الكابيتال داري يويتسان قطري زرا ما كانش تاكل بي اس جي يويتسان قطري خلاص اسكا ديال سوق قطري حتى ويز جياسكا وقرد مسلاير باسكو شي قبل ديال الكابيتال شي قبل بو مليارن هذا تسنى غنا في اسم جياسكا اسكا كريكيبيري جياسكا دغا ميزريغ دغا وكي دي سوالنا كقارنك غور كاتين اسمي زريغ العباده كي تزرنا كبغانا داوي جياسكا الزفير دغا ثروي بغينا ندير لوطوروت السيستيم يفك السكاني سيستيم فاش تسنى يفك البوفوار شحال هي يسنادي تاكورت الناس غادي يروح حنا شتاوي يسند ملال يفك ستيه واش نصدويره شحال هي واش دير راك ياك ساني بغا ما نمصوت نكونيش القبيله كي ساني بغا ما نمصوت كوكرانا ساني بغا ما نوض اتا نذبوني ودي في زيوزو هكا تبغى وكاين لافني لا جياسكا ويلي تعكر من جياسكا لسامبول ثوارثي الناس لو جور دو ماتش نين تلمسان الا تربحت جياسكا 2-0 على الاكستيريور ما قبل تكر الكيره ما قبل الماتش وموا قادرت وموا لي جوار يقلق كونتر لا ديريكسيون واش دخل لي جوار يتلمس امك صافا دير من زعف يجيب من جياسكا كي لو كره توضع الكاو ونظيمال المهم لا شارنمون كيد داك الساعه كنا ساعه سنه نساو وساعه سنه يساو ني لا جياسكا ني وياض ني ريسبي ني ريان ديتو لامور دو كلوب مي وكافنا دون مانيير ما كان يغلي الكلوب هكا دير المهم ديروها من يخمث مالا فيزون لا بار دي شوز فيزون لا بار دي شوز الا قاد يروح للكلوب نبغى نرز الكلوب لا سي وين يقرا ملال تي وين نغد تيلا وين نهار ستاد ايا غيول اسمح ما في مسلاينا كي باسكو سكفرنا لا وي هاي غير عني ستاد بورديل مش ستاد بورديل شو خدم داك بورديل كشي شو تخدم شو كيدخل شو كيدخل كشتيني ما بغاتكش مثلاوين وكتش من تارا هذا شو كيحروان كشتيني شو كيحروان هاديك الشمتلاوين نزانت الماتش يا اخي نقاد لا كابيل بيرسو لا ليبرتي نقاد البيرسو لا ديموكراسي ما اكثر ما دويناف الامارات كونوي ما اكثر من 11 بيان سور هاديك الشمتلاوين نزانت الماتش اي سي غراس ملال اي جو لو ريميرسي بور ساي توت لا ديريكسيون بور لو جيست كي خدمنا كا بور اون فوا ما كنتكش من دار تلاوين غير السطاد الحرمه كاريدار نتلاوين قلال الحرمه كاريدار نك يقلا كش من دار تلاوين الحرمه ترم لا كابيلي لك الحرمه لا كابيل ثلاث كاريدار نتلاوين لكن الحرمه نول هذاك الشمتلاوين نزهنت الماتش اللي هو البروبليم اي سي ان اونور الماتش اللي حضره داير الدرني ماتش الشامبيون اللي حضره ما قبل الدفع مليون اللي ثمورت الفراني وسقنيتي ثمورتينو لان تلاوين يعجبي الحال هذا في اللق تكون واري تصور بان جوستومون دي ستاد باسكو ثرا ستاد تاع ستاد تطيح تهضر ماكني ونهوى وي سي ان اسباس ديكسبريسيون مي ليكسبريسيون ماشي لا طيحه قلال يا 1 مليار ديكسبريسيون mille manières d'exprimer sa colère, d'exprimer son mécontentement, d'exprimer sa joie aussi. Et il y a 1000 manières de supporter son équipe. Eh ben, خدم des clubs de supporters, مكلونا شو يخدم.
ils innovent dans leur manière de supporter leur club. لو كان قد نوض ربي رك ما طيح هذا ويض باش نقرتي لا وين نوض كشم ترى استاد يا ربي منك. دونك مي غاد فهمها كاين وفي غادي يهضر سي مليارا نهضر في لا سامبوليك بوليتيك لا سامبوليك لا جي اس كا بيرسو بيرسو دو كومبا مزيغ بيرسو دو لا كابيلي اذا اشتكي غادي يتجال وغادي يتجال اسما يثمر القبائل سنانا كلش عرانا عرانا غادي كلش صوتنا نغمد لي ريفيرونسنا صروح نتا نخدمت صروحنا نخدمت نقول لي ريفيرونسنا في لي زيكريفان في لي ميليتون في لي بوليتيك في لي زارتيستنا ولا العيبه داك تغني داك الوناس سين د الوناس شو تاك ديري سي ان بروفيت مي شو ديقول ندير الوناس دي سم ديال الكومبا باسكو وينا دي قارنتي لا وين داكشي من ترى على السطاد لو كان سين د الوناس كاينين الوناس البيرسو الوناس دربي زرا الوناس فاش يتصادم فاش الكومبا كيديوي الوناس كاينين بلي كاين كونتر لا وين داكشي من ترى غادي نزال الماتش وفي غد لعيبه تهضر نسي مليار جا جياسكا كي جا لا كاباري اسنا غنداور وين كاباري جياسكا مليارا مي ويدي في سوتناين هضرنا في لا سامبوليك لا جياسكا تو غير جياسكا دي مليار ونقص عندنا مليار في الكابيتاليزم كيسوهم مي كيقرا في ليفرتور دو كابيتال كيقرا يفو اكسبتي زكا ودياسيون قطري مليار جياسكا ونسير اف سي دوحه كي لوفيرتور دي كابيتال ما تقبل مي لا كتقبل ما زكا اوكا في لي ميديا كوك لي سوبورتر نيغاوان لي سوبورتر سياوسيا بور لانكونتر زغير باللي سي با لامور او كلوب صح انا راه راه يدنا نديريت نا العالي لا مانيير افيك لاكال سيبورت العالي نا ديريت سابري سي ان ديبا ما الا نزمان نخدم ان ديبا كوكارانا ما الا نزمان نمسليه كوكارانا سي ان ديبا مي الوحوش يدي دوران باينو يقبل راه العقل باينو قبل راه العقل لا نكرا دو فاساد كابيل مي لا بورتي نل بوفوار زي نزرا نسن وتمني غادي يسواس هاد فغني يسماول بغا نهضرو حنا داكشي من جيسكا بغا ناول لي زاكسيون جيسكا يما تعزيز اما الا كان كاكا غاس فك السيفوره فك السيفوره والسعي ثاني ما نوض تسكر ثاني كيرا يكبر القبيل فك السيفاسنا البوفوار وغنزيه لا نرقم ندي حناشي صبح ثامن دي درقم سي حناشي بلا سيعفو يرحم السي واحد سي سامبوليك زيك قرنك مقري غير يسيوض حناشي مقري ذاك يسيوض حناشي جياسكا مقري ذاك يسيوض رقم صبح ثامن ديف السي يغل سي السامبول سي السامبول يغل داين يخدم هاك العالي سي كوم سي جانا ناخد جياسكا كي جانا نخسيد كوينات جانا نخسيد لا بريمير دي شامبيونا لا فينال شامبيون دافريك في الدور اش غدنا قريب تغلي ماشي قريب تغلي ميديوسا ملال امك هكا ثورا نسعي ميموار كورت نسعي ميموار كورت نكوني نتسو وين يضران دي جياسكا نتسو que vous soyez contre Mellel, la direction, oui, je peux l'entendre bien sûr. يعني les thmours ne contre le pouvoir ne va changer et c'est notre droit nous connaît mais ne va changer تمثال mais pas de cette manière et surtout il faut avoir tous les éléments autour سي ويكي بغانا كداوي جاسكا سال نويثن ثاني بغانا تاوين اسكو بصح دي لا سامبوليك اسكو بصح زران لا تونور دو بروجي نغلا الوياض ديال البوفوار اي بغانا غناوين بغانا تاد ريكوبيري جاسكا تيسناف ايزون ريوسي اون شوز سكن دا بروبليم كارانا القبايل وغالغرس لا كرا يمسلاين طري كراف طري كراف لا فيل ذو ذرار ذو مسدرار زدي موحد ويناث شتوا غيثك نزرك بقدرومن ديال العروش نزرك بلي لا وين يلها لا وين ديري مي سيبلياكا
imlaḥen ad quoi d'une manière générale ou globalement généralisée هذاك سي لا ديفيزيون داكية هذاك دونك يمكن نبغى نساوي تمثال ما إلا نسيوض غير اللونجاج هاكي نزمير راه دونك جابال على روتوني مثل اون شوز نزمر نصاوض d'un côté ou d'un autre de ce côté ou d'un autre côté d'abord إمسلاين غاف نسحلو غاس زرير نسيدو كثيثة مي سينوات سحلوها باسكو l'intérêt c'est de défendre la GSK ce n'est pas de créer une guerre et surtout ce n'est pas de donner la perche et le pouvoir qui va discerner un problème ديك موت القبائل وثناكم كان راك تخدمن وزميلنا راك تخدمن هسا بغانا تصوضن جوستومون سي اسم لا GSK وذا دي قار لا سامبوليك كاين زريع دو لوان ذا مثل الكراكا يغا انتريسيغ بلوس نكام كروي ميدو الماتش جاسكا تنزها لي كريتيك لانت يا بوكو دو كريتيك اون بو فير اوسي بور لا نوفيل ديريكت قارن بليز يذكر يصرح لي جوار داين زريع تقارن بلي با ستابيليتي داخل الكلوب سادير لي زونترينور داينين لان مي ذا سي دي كيستيون كون دوا ريغلي دون الكادر ديموكراتيك سادير on pose les questions, on essaye de chercher. ماشي يدير هذا نصلح الكابيتال ماشي يدير هذا ندير الكابيتال هكذا داس نويه هذا جانبك دير الكابيتال ديال سوا يا ريشانا كاينه ويكي شحال ساعه لك ساعه 200 مليار ديال سوا دي ساعه 40,000 مليار مازال ما الا في الديم تاع كورس في الديم ديفينيتيفمون الا قرز كتستروب دونك ما الا نسيو نعجبنا داخل الكلوب دابور انا نهضر دو مانيير ديموكراتيك يتيسنف ونتمدو راه ثيتي عداون Et oui, il va justement sur la symbolique de la GSK, la tournure politique, la portée politique, l'histoire de la GSK. Parce que voilà, c'est oui, les bons milliards, il gagne pour les bons milliards. Les bons milliards. On va dire les bons milliards. Ou si on a un fous, il pouvoir il va décrire un problème dans la GSK. Il y a le قبائل. تعرف كير دير صباح مدي رقمات. نفغد سير رقمات اسلاميست رشاد ايناث مدنكر نفض حد البلان رشاد نوطامون يتمرت القبائل لان القبائل رقمنا انا لان القبائل رقمنيت قال انا ذيناث افلجت لا جياسكا كاين زرا دو لوان كوم سوبورتر encore une fois parce que هضرا en tant que supporter هضرا en tant que journaliste en tant que militant politique هضرا en tant que supporter هضرات باسكو خير لي دينا له الضراره وقاري منك اما كان كيتعنا راه تمثلت تعنا يناك تمثلت الصوت ميتي دار ذا يجن كسد هضره وي جافو باللي ملي يخدم اطاس نتمثال اطاس نتمثال اطاس دابور يراد لاكابيليتي الكلوبينا سكميت شفي هكاك مزي هكا بالك لاوان مي لا بليبار دي جورك القبايل كيتو لا سامبوليك لا جيسكو ثاني بصح مي تروح انا على سامبوليك ني كابيل شحال هيا شحال تروح يا راتي يساس تعرفها لا جيسكا تبدا تاذر ثغالد لا دوزيام اني قريتي وي شامبيونا تسد الكورونا فيروس ومازال ثور تكثم ديال جيسكا تربح مازال تكثم ثلاثة ربح الدوزيام باس مازال تكثم كي كتب هذاك يقال لي دا مزيان عبان اسكو لي اسلاميست دا غنقيوين جيسكا وي اما فانا تساوي لا جوستومون كونط اون مي با لي شوز دون لو كونتكست بوليتيك بيان سور تفهم دي بوم مليار ني ذا شوثن اوك سي دي ليبيرو يون ربي نسل ام لي بوم مليار ام لي اسلاميست اوك سي ايكونومي ليبرال اي نكوري تفغنا لك في القبائل جوستومون القبائل ديكرن سير ان موديل سوسيال بيان سور يوث العقليه وي جافو نك جو لدي هاد غافوره مزري غاكا باللي
اين تبع كازرا كايون يهدر سبو مليار ويدي قارثه مطوف في تشمارا على السطاد ولكن يقارن كينا تدي الكابيتال ويزرع لي شانيسا يا جبول جير يا حق ربي اريد لا ديريكسيون كاك شويه يدسل انا ما الا ان ديبا سوران كان دون ان انفيرونمون الا قن نزمر نهضر وي ما يسخسر وند ملل لا جوستيس ما تسخسر ما سي ملل لا جوستيس مي البروبليم ني با دون سا le problème n'est pas dans ça le problème est dans la manière justement انك فغان détourner la GSK لو كان même des actionnaires des amoureux du club وحلسن sans interférence بلا ما يلا جرسن بلا ما دورنا سند بلا ما يلا ان بروجي او دولا سي هذيك بغانا داوين جياسكا الا ان كومبا جرسن بارامور على جياسكا زعما نوفال ديريكسيون هاكي ورث في غالا في الكلاب يقرن ديما نسن يا خويا رباتني عاون سا ريست اونتر سبورتيف اونتر امورو دو لا جياسكا اونتر دي جيستيونير سبورتيف بالك بارامور ويسا اون فيزيون ويسا اون اوتر فيزيون يبغى اين يعلي لا جاسكا غير عامي ورزري غير كان كايني زري غير الدنيا اين تخيل غير الدنيا نك زريغ لي الشال صبح تمديت امي قجان زريغ يوان يهدر سي مليارا وذيك قار لوفيرتور دو كابيتال وذاك قارناك ملالي شمرا العرر ستاد جياسكا جياسكا توغال داير ناضر وين شتاك ياك ويذي قلان كونتر لا ديريكسيون قدرنا انا ميم با لي جوار كاثن صبح تمديت لا كاليتي الور لا الرقمات نكون نسل قبيل بارفوا اون ميزور ميم با نومو ونتقي السياره اولنا تنتقي السياره ما بس ما ديني لي جوار ne sont pas à la hauteur de l'ampleur de la GSK مي تكثم دون مانيير خراك ووالن ما اللي غدا جوار لا GSK ونسلا هذا شو تهضرم هذا ماركا كونتر الكوينو الهضور اللي تهضر ماكني اوكان ريسبي يون موري السينارا يتلاقي مانيير مكرا السندارا ما تتجرحط ماشي سوا جراح وهم غام كتف المورانس اللي جوار لعبن ربحن او كاين يضرون اوتور دو راه صبح ثم دي لي الشان سبورتيف ني ناوند يونا ربي نسناوك واش الديسكور ني واش البوبوليزم ني واش من الهضور نوري معايا راك يفالك كتشور نذغلن ولا ونسن نغلن يتشور ولا ونسن يتشور ذغلن في الجياسكا تصبح ثم ديت كان الهضور اوكان ريسبي وجوار اوكان اكيد فغا ما تبدل لا جياسكا يسمى كون ويك تخممنا كا لوفرتور دو كابيتال العراكي ديك شمنا جياسكا وكي هضرنا كاسي مليارا اوك ويكي بغانا كذا وين جياسكا تجعل ما ونتي درنش سامبوليك لا جياسكا وندرن جياسكا ني الناس معتوب اكيد توبن بلا تبدل جياسكا Tant qu'il n'y a pas de débat dans un environnement serein, c'est l'aql, c'est le calme, c'est les idées. أخيتينا ويتيد نهضر سي العقل وكي ذا الصح لافنير لا كابيلي ما يلي وين انا جياسكا ذا الصح سي فيني انا ونتقرا تقول واش ما ساعات يصبح الثم دي ترقم من ديكس هضرنا لي زيطوط اللي راه شاديس كذا كاثن دكس كون تكمل ما صبح ثم دي ترقم من دكس انت شو الدجال ما لي روبال قول دا لي يسب لو ناس معتو بالديم يقيم على يسب ني الكومبا ني لي فالور فاش يتسنى على يسب انا مدينا يسيخ نتا كيهضر فلاون يسيخ لو بانتر مولود معمري مولود فرعون وكون نهضر وكي ذي اسم كان داغني ذي اسم كان كلشي ذي اسم يقول هاد الجياس كاين داير غادي يقول عندي ثمورت القبايلين ما الا كملنا نخثي وين نخث انا نمقل ثمورتنا وخلاص واش تاكياك يرى افيك سيت فاسيليتي دين فاسيليتي انكرويابل يوصل لا فاسيليتي هكا هضرن وزعما باش هضرن اي فاد باسكو غش ملال يتكل الكيرا تسند عندي ثمورت القبايل والله ما نزما ديج المهم ما يروح ملال اكيد تبغى الناس بنم تبورت القبايل اكيد تبغى ما توثم في الكلوب بنون اسكو سي دو سيت مانيير بصح كتما في الكلوب لا جياسكا هكا دو سيت مانيير في كم زيتي هذا ول لكني وين كتبع امن وغيديوي جامي كثر في لي باترون كثر في خدامك كثر غير فين يسعى كثر فين يسعينا
مي ثم حقرانيت وزميره راه تصبر فلاس سورتو ما الا لي زيليمون داناليز كي نو بيرمي ان نزرق او دولا الكونفليني برا الكونفلي لا يا حبيبي وكيك بغانا كذا وين كا وكيك بغانا كذا كملا كا جياسكا اور بغانا راه لا لي جياسكا جامي بغانا لا لي جياسكا وكي بغانا ينديري جياسكا جوستومون وكي تبغى لا ديرنيير سامبوليك لا كابيليه تروح جياسكا بون تقارماسي ملال اي غير لاستابيليتي ديال الكلوب تروح باسكو لاش لاستابيليتي وبغا تبغى ما تروح تبغى ما توسق ملال الوغ كو تربح جياسكا وفين غارت ولا شو تبغى ميم لي زوتر بروجي قال نظام السونتر دو فورماسيون سي دي كيسيون داك دو ديبا سي ان ديبا كارانا سي ان ديبا كارانا يتسمى لا سيبل لا تو ميم البوفوار الجيريان هادي الدميون غا الحبس مثل الدمي قريت على الحبس بعد دي موقل شوش لاكوزاسيون يتسمى تسيبلي متيد وبعد موقل لكوني اوتور اش راس دناف اتساثا اين صغير هاك لي كيستيون سولفي بار لي سيبورتور هاك سي دي كيستيون دو ديبا هاك الزمرات نتمسلاي دون ان كادر سوران ان كادر كالم ان كادر سبورتيف ويدي يروح نوثن عبود كي نورمال وكيف راه قارن الناس لكوني بور لا سامبوليك دو لا جي اس كا توث من سامبول دو لا جي اس كا تركب من سامبول دو لا جي اس كا وبعد تقارن تكوني بور لا جي اس كا امي ديك بغانا تبدل لا جي اس كا اللي كنديري جوار كيف شو لا سامبوليك كي تبغى نكون وي يري الحال لا جي اس كا اتنسالي او دولا دي بروبليمك دابور كان بريزيرفي لا جي اس كا امكو تستوينا راه اور زريغ باللي ابري تاني روحي افون لاريفي د ملال بغانا تريكوبيري وزعما مكيش نطرح داير زعما كيديو ضمينا نزراكم كي كبدا او ديبي الحضوري كاع الدار اما امكو تجمعنا انا اك الهضور مسليكني اك لو كومباني كي لا موني اك سي با فاسيل vous pensez que c'est facile moi je suis militant زرا بلي سي با فاسيل سي با فاسيل هاد الدير كي ملي كتمسلاي سورتو مسلايني نفيد كان شو الدوير من ديك قراي كويدين يسخسرنا مسلاي يعيبود اسكو دا حمل جياسكا ويدا اسكو حمل سامبول دا جياسكا ما بعيبود داك ونعجب راه ني راون تو سو ديسكوت دون مانيير ديموكراتيك دون ان انفيرونمون سوران اك المشاكل اللي عندنا اك زعما تنهضر دون مانيير سوران ما تيستكركسك امبوسيبل والله زاوك الدنيا ميم كاين زمر دوثن ديك زمر يدركم يا aucun بروبليم ما جو بارل اون طونك سيبورتور وين الدنيا وين زري غاتي الدنيا باسكو زرا بلي لا ويدر يدركم نكاس نقرايا ونديباتيف مي ندركم باسكو يل بونس كو لا مانيير فيولونت تزمر تصوت تبدا البعض التمثال كذا بروبليمنا داغني ما الا نو بونسون كو الصح لا كابيلي سي لو بيرسو دي لوت ديموكراتيك La Kabylie, c'est la démocratie, c'est la symbolique, c'est le symbole du monde d'Amazia. Ben, il a de ça, nous avons dit, Giaskaki, c'est une symbolique, or Carrefour, surtout, le pouvoir, mais c'est quand le pouvoir, il a un problème. Elle est même beau milliard, on dit, Karazka, mais c'est pas bien, Raudiasen. Non, mais c'est pas bien, il beau milliard, Raudiasen. Est-ce que médiation, c'est mort fondé, non? On dit, oui, parce que c'est l'ouverture du capital. ما إلا ويلي قلان بصح لان ذي الحمالة كيفاش ودي نتمسلاي ماشي ياكا جامي دو لا في مي زريغ لي شاني صبح ثم ديك كافن مي زريغ وذماون ذي مسلاين كويكي ذماون هضن اشو تمسلاين ويكي بغانا كتريكوبيرين او كرا لي سيبورتير اشو لي زيدين سنصنع في الصالة اشو ني ديرونجين Venez décider que j'apporte mon soutien total. Même si je n'ai pas l'habitude de prendre position avec les patrons. ربراب سميت وحقر سميت كسن الخبر سميت قرن الحبس je l'ai soutenu mais je ne peux pas le soutenir dans son licenciement des travailleurs impossible
امبوسيبل. سوني كان ديكتاتور بارمي طون دوطر. والزمير دار غتربح هذه مليارا ستيدين يخدمن وبعد تكسر السنديكو تخدم نار. دونك وين يسعى الحق السنفك، وين يسعى الحق السنفك. يبي ضرينا نزمر نظلم نزمر نصوت. اشتا كاد يقيم الديبا. طونك ثقيمة كتمسالاكي هكا. طونك دون سون طونفيرونمون كيخزنك عماكي. Et par cette manière, et de cette manière, jamais de la vie. Jamais de la vie. وكون حملنا لا وكون بغانا لا ريت جياسكا impossible. Impossible. Et en plus, on voit, oui, il y a des manquements. Oui, il y a des manquements dans tous les clubs. Mais pas de cette manière. Il y a des manquements dans tous les clubs. On peut reprocher, on peut critiquer. Dans un cadre démocratique. Afin de pousser le club à l'imror. Mais tu sais pas le club. La critique objective, c'est de pousser le club à l'imror, à l'izad. Mais tu sais pas les joueurs تساوين دي ريزولتا نكون صبحت بديت نرقم ديك السنيه الرا وبعد بس نتنضي غير فينا ربحنا شو كون يوغل كاينين نكون جياسكا يلاق لي تيتر يلاق شامبيون دافريك شامبيونز ليغ افريكان يلاق لا كاف يلاق الشامبيونا يلاق لا كوب دافريك تينس كواسنا ياك وتهضر مرايا اما كنلقى نسال الكلوب نكون البارسا تغلي نلقى نسال الكلوب افي سي لو كا دو تو لي كلوب دو موند ما نحمل الكلوب كينا وانت كراه فوز ديك السنه انا كريتيكي غاس انا معكاض غاس مي ماشي كان في كفوس باش كنتساوي وياه امبوسيبل امبوسيبل دونك اشتكي زراكا وتقبل غاره اوتون كو سوبورتور بيان سور ماشي اوتون كو ميليتون بوليتيك ماشي اوتون كو جورناليست ني غاوند جو نسوي با ان جورناليست سبورتيف وسي اناليزي ليمون سبورتيف ماذا اناليزي مالغري وزري غارك اوكي جورناليست سبورتيف كيهضر لك هذه اللي انا كنسى وري خليق لك وجورناليست سبورتيف هكا زراكا جورناليست سبورتيف كيميريت بصح يسعى الجورناليست سبورتيف هكا هذه قيمه ديال اناليزي يسعى لا ريتوريك يسعى اولا ناناليزي نو دون دي زانفورماسيون وزري غراك ضب البزوك يصب البيض انا نقول شاني نسنك اكزيستين تاعها بور موا ودرنا انت شما البيزاج ميدياتيك كده اش شما هكا شما هكا كمل انت كي تخمم النهار الشروق وثنت رنت كذوذ كمل انت الجهل والوقذوذ واذا كان ديال الفوتبال كيف باراي سورتو لي شاناكينا لي جورنال سبورتيف كي على بوبيل كوك ما كملنا يون ديك سونوري صليح جورناليستيكمون بارلون اي جانفيت لي جورناليست ما بغانا نديباتي سور لا كيسيون جورناليستيك نديباتي يا اوكان بروبليم دونك بور فينير تعطي الغلا في الاول ما de cette manière impossible. Moi, je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Wiki Gvanaka, justement, que Douerna Katura, et que c'est pas pour le bien de la GSK. C'est impossible. Même pas de cette manière. Pour les raisons que j'ai expliquées. Après, les supporters, d'un côté ou d'un autre, moi je les comprends. Par amour à la GSK, c'est normal. C'est normal. Mais pas de cette manière. Oui, mais tu es un Kafoussi Adaou. Impossible. Et pas de cette manière. Mais c'est la violence. Mais de. C'est. Mais ومن النور ردنا وي اما النور غنفك اكنا نصوت جاسك تنفكي ويا امبوسيبل تنفكي البوفوار نهار دير الكابيتال تنفكي لي كاتاري كي تبغى من جاسكا وكي قارنا كثا في جاسكا سينو ما جو كومبرون لي سيبورتير ونقرا سي دان كوتي نا دان اوتر سينو بارابور ا لا كيسيون لا ديريكسيون ملال وكي تو بور ان فينير mais jamais de la vie ce que j'ai vu est autre يرد الهيفن تقبايليت الى جياسكا جياسكا تدوى تغلي ثغالد قريب تيوي الشامبيونا تسنى من 8 كلوب ثورا ايفيدامون دي كريتيك داخل لاميليوراسيون دي بروجي كيلا انونسي وثني خديمه لا سا لوي تسيكسبليكي et puis dans la GSK il n'y a pas que Miller, c'est toute une direction. Voilà. Mais je كنا نسو سميت محقرانيت باش كنا نسو سما à ce plan justement à ce plan pour pouvoir s'accaparer de la GSK et l'orienter autrement اش تكون قبل غير كاين impossible. Voilà كنت جا في الشتاء بي العسلامات لي كريتيك نون العسلامه لي ميساج نون
تمنيغ سي دي كريتيك اوبجيكتيف راه يصوت انا مسلاي اني شونجي كارانا في لافنير لا جي اس كا ماشي دركمات نهضاي النظام فوالا تنميت نونت باسكو او فينال لا جي اس كا راه ديكورين justement l'enjeu c'est la symbolique et si vous voulez réellement changer une direction تقارن بلي لا ديريكسيون كي ديريت mais pas pour en prendre une autre pire داغني afin تسخمي ماك voilà donc vive JSK j'apporte mon soutien et aux joueurs et à la direction et أين نظنك ça reste dans le combat démocratique غور وثاق الخندي l'ouverture du capital ناري فاسنا كي بغانا بومليار كي بغانا غداوين شو رندي مليارا qui nous éloigne de la symbolique de la GSK, du combat de la GSK. أكو ذوي كاع دورنا كي قارنك GSK رانا نقصدين النظام contre les valeurs universelles et démocratiques يذكر ثمورة القبائل يذكرني مغناس نسمع ناسين الناس بغانا غفضل النودم انه غال داعش خير جاو لهنا الماتش نظن يسبيرون تربح راسك هذا ليكستيريور اي بي فيف جاسكا فيف ثمورة القبائل فيفو كي يتسناغن دون كادر ديموكراتيك يتمنى قال لي سيبورتر هذه لي اني شونج جالسن دون الكالم ماشي ذا منو ماشي تلقى راه تسكرن سورتو بغان او فان تيتسكرن دي ثمورتنا débattre et pas s'insulter. Tel maintenant.